السلام عليكم. حبيبي. شلون اخويا؟ حياك الله. شلون صحتك؟ هلا قلبي. بعد قلبي. بس دقيقة شوي. اسف خاف. لا عادي عادي حبيبي. الله يسلمك حبيبي. امرني. فدوى اروح لك. اشتغل بمطعم بسليمانيه وطردني ابو الشغل. ليش؟ على مود يريد يشغل غير واحد بمكاني وطردني هنا اني وعندي حاله طارئة ومريض بالمستشفى. زين عندي. منين؟ انا من بغداد. من بغداد. اشتغل وين بغداد؟ بالاعظميه. على راسي. الله يسلم راسك. اشتغل بمطعم بسليمانيه وطردني ابو الشغل من المطعم. على راسي. انت على ستة جيت سليمانيه تعال فضل من البيت. فدوى اروح لك. على راسي بعد قلبي. امرني. لا يمر عليك ظالم ومحتاج فلوس واريد اطلع لبغداد هسه وفلوس علاج همينه ما عندي. تأمرني. فدوى اروح لك والله. تفضل يمي تعال تعشى. لا.